عيش كل لحظة كأنها آخر لحظة، تعالوا نشوف ما بين الأغصان، ليس لها ورق ولا لها أوراق تدل على الحياة، إنها حاجة حية ولكن أغصان بدون أوراق ما بين الصخور. تعالوا نشوف مع بعض في الفيديو بتاعنا إيه اللي إحنا بنتكلم عليه ده. عيشي كل لحظة كأنها آخر لحظة، عيش بالحب، عيش بالأمل، عيش برضا الله. عيش اللحظات الجميلة، شوفي وردة حلوة ابتسم فيها، عيش اللحظات الجميلة، أي حاجة تشوفيها استمتع برؤيتها، استمتع بجمال الحياة، استمتع بالدنيا، تأملي في الطبيعة، تأملي في خلق الله سبحانه وتعالى. في آيات كريمة أو في كتاب ربنا سبحانه وتعالى: الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فاقنا عذاب النار. تمتعي بخلق الله وجمال خلق الله، كل ما تتمتعي بخلق الله ربنا هيحبك وهيسعدك لأنك انت بتتمتعي بخلق الله سبحانه وتعالى. بص الجمال، بص الجمال بالعيد الجميلة، بالألوان الجميلة، الألوان المبهجة بتخلي الواحد تصفو الروح إليه وتخلي الواحد يكون حياته فيها بعض من لمسات الجمال، بعض من لمسات الحب والحنان. أغصان تترنح يمينا ويسارا، يعني أنا أحب الحاجات الجميلة سبحان الله العظيم، فأحب أشارككم كمان معايا بيها سبحان الله العظيم. بحس إني كأن الأغصان من جوه بتكلمني بتناديني، يعني عيش اللحظات اللطيفة عشان ربنا يحبك وتبقي من الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض. سبحانك يا رب ما خلقت هذا باطلا فقنا عذاب النار. مهما طالت بك الحياة لابد من لحظة جميلة تعيشيها مع نفسك ومع حياتك، مع أولادك، مع صحتك، مع زوجك، مع كل، مع زوجك، مع المسلمين وأطفالك وكل المسلمين. صباحكم سعيدة وعيد سعيد عليكم. السلام عليكم. اوعي تقولي الدنيا ملهاش طعم، اوعي تقولي الدنيا ملهاش حياة. سبحان الله العظيم الأغصان ناشفة ومفيش فيها ورق ولكن فيها حياة، فيها وردة سبحان الله. يعني بصوا، مش عارفة انتوا شايفين زي ما انا شايفة ولا لأ، بصوا يعني الغصن مفيهوش أي نوع من أنواع الورق ولكن في ورود، في وردة جميلة بتخلي العود الناشف ده يعني يدي منظر جميل. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بصوا الورد، بص جميل الحلاوة، بص خلق الله جميل، خلق الله عظيم، تأملوا في كل خلق الله سبحانه وتعالى. سبحانه ما خلقت هذا باطلا وربنا عذاب النار. بص الورد بيتكلم الواحد بيتها، الأغصان جميلة بتتكلم سبحان الله العظيم. عيش بالحب، عيش بالأمل، عيش برضا الله، عيش برضا الله سبحانه وتعالى. عيش كل حاجة جميلة في حياتك، تمتعي بالدنيا كلها، عيش بالحب. دي كلمات دكتور إبراهيم الفقي رحمة الله عليه. عيش بالحب، عيش بالأمل، عيش بالمودة، عيش بحب الله وطاعة الله وحب النبي صلى الله عليه وسلم. بعيد عن ضوضاء ذاتك اللي هي ممكن تقولك مفيش حاجة حلوة في الدنيا، في حاجات حلوة بس انت عيش اللحظة الجميلة. بص الوردة، بص الوردة سبحان الله بتتكلم ازاي سبحان الله. بص الورود سبحان الله. أحبك يا رب، أحبك يا خالقي، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الخالق المبدع سبحان الله. ورد بري.